نبداو باليوتيوب. فيفي كي بديتي في اليوتيوب، بديتي دوك الناس كامل يحبوا يعرفوا، c'était beauté. oui، يعني انا المحتوى تاعي هو كل ما يخص المراه، نمد نصائح، ندير des recettes، طبخ، maquillage، des masques، هكا وصفات طبيعيه، les vlogs، اي حاجة تخص المراة تلقاها عندي في القناه. donc انت le concept تاعك، المحتوى تاعك كيما نقولوا، c'est beaucoup plus la femme. oui، beauty and lifestyle. voilà، يعني كي نقولوا beauty and lifestyle اللي كان فيها cuisine ثاني، فيها كلش، يعني ماشي غير beauté، maquillage، شعر. كلش كلش، les voyages، les vlogs، كلش، بوقالات في رمضان. ah bon، كنت ديري بوقالات؟ oui، chaque رمضان، ça fait دوكا presque 5 ans في les réseaux sociaux. رمضان لازم كي يجي نديروا الفيديو تاعو، كل جمعه عندي فيديو تاع البوقالات. طيب تماما، هذه الرحلة يعني كمان لازم نقول انه هي ما رحله يوم وليله، يعني مو بيوم وليلة الشخص بيوصل للمستوى اللي المفروض انه يوصل له. اكيد. من وين بديتي؟ بديت قولي la fin تاع 2017، نوفمبر ديسمبر 2017، الانطلاقة ملح 2018. Okay، وبديتيها مثل ما قلنا هلا في اليوتيوب وبعدين رحت للانستغرام. يوتيوب، الانستغرام، ومن بعد تغيبت شوية على اليوتيوب، على خاطر يوتيوب كاين بزاف ناس ما على بالهمش باللي يوتيوب خدمه. ديري الخدمة تاع المخرج، تاع المونتاج، تاع المصور، تاع كلش كلش انا ندير. تحية كامل l'équipe تاعنا اللي تعبين حاضرين معنا، تحية كبيرة كامل رجال الخفاء اللي راهم حاضرين معنا. c'est vrai، الناس بزاف تقول لك c'est quoi؟ c'est quoi؟ oui، تحطي فيديو تاع 5 minutes كي حطيتيها في يوتيوب، mais non، c'est pas ça، c'est تصوري، تمونطي، تنحي la voix. المونتاج، oui، انا المونتاج من داكا نفيلمي une vidéo تاع 2 سوايع، ما تقدرش تحطي une vidéo 2 سوايع في يوتيوب، لازم ديري لها مونتاج 8 دقائق، 10، تشد لي حتى 8 سوايع، حتى نهار، 24 ساعة نخدم عليها. oui، نخدم انا وحدي المونتاج، كما قلت لك انا هي المصور، انا هو المخرج، كلش. ثم نسقم انا الاضاءة ونشوف وندير test ونفيلمي، اذا ما عجبتنيش هذيك la séquence لازم نعاودها، ولازم نوجد الموضوع اللي حنقدمه، ومن بعد ديري لها المونتاج، ومن بعد طلعيها في يوتيوب. اذا كانت la connexion ثقيلة تزيدي تستناي تعاودي تطلعيها، ومن بعد كي تحطيها في يوتيوب عندك les commentaires، التعليقات لازم ترجعي عليهم. هذه برك الخدمة تاع يوتيوب. تزيد تروح لانستغرام، انستغرام يشبه لليوتيوب نوعا ما. انستغرام شغل دير la story تمتم sur place تحطها وتجاوب على المتابعين تاعك في انستغرام وعلى الصفحة تاع الفيسبوك. يعني الخدمة تاع انستغرام يعني هو خدمة كتبذل مجهود. يعني ياخذ لك الوقت، خدمة كما كاع الخدمات، c'est juste برك حنا في التليفون في الدار، mais نتلقاو صعوبات فيها. mais la différence بين انستغرام ويوتيوب، يوتيوب في يوتيوب انستغرام، tu préfères quoi؟ يوتيوب. فورا فورا الجواب يوتيوب. ما خمتش كاع، علاش؟ يوتيوب يوتيوب، non، parce que شوفي، انا بديت في يوتيوب، وفي يوتيوب parce que كيما قلت لك ياخذ الوقت وياخذ الجهد. ثم باش تحطي فيديو في يوتيوب، ما دام المشاهد شافك وحبك راهو حب يكمل يشوف معاك les vidéos، تسمى راهو يستفيد منك وراهو يتعلم معاك. انستغرام دوكا اي واحد يقدر يدخل انستغرام، اي واحد يقدر يحل compte، ديري story تحطيها، كاع يشوفوها. mais يوتيوب تخدمي عليه.